ناخذ الان مثال ديال اون ايكواسيون اللي الحل ديالها غادي تطلب منا استخدام الحالة الثانية او لا الخاصية الثانية اي لا دوزيام بروبريتي. هاد ليكواسيون هي هادي كتبان من الوهلة الاولى انها صعيبة، ولكن اجي نشوفو باستخدام تقنية الحساب البسيطة واش المعادلة فعلا صعيبة ولا ماشي صعيبة. اذا اول حاجة غادي نقول بان ليكواسيون ديالي اللي نقدر نسميها بالمناسبة او هو الحرف اللي ميز لي زيكواسيون دونك يمكن لي نقول بان ليكواسيون ديالي او est équivalente à. هنا كنلاحظ بانه يمكن لي نقوم بعض تبسيطات في الكتابه دي سامبليفيكاسيون. الو غادي نبدا في تبسيط هاد ليكواسيون. عندي 5x plus 7 est égal à. alors نكتب 3x plus 2 وهنا عندي نشر un développement donc moins 2 fois 1 il y a moins 2 et moins 2 fois moins x c'est c'est plus 2x. إذا هنا كنلاحظ بأنه عندي plus 2 et moins 2 qui se simplifient وعندي 3x plus 2x اللي يمكن لي نحسبهم مع بعضياتهم. إذا l'équation E est équivalente à 5x plus 7 est égal à. Alors 3x plus 2x il y a 5x. D'accord. حنا في لي زيكواسيون الهدف ديالنا تيكون هو لقاو x في الاخر on doit l'isoler. donc ديما الهدف ديالنا تيكون هو isoler le x le trouver. donc بما ان الهدف ديالي هو نحصل على x في النهايه، اذا فين ما تلقى شي عباره كي بحال هذا الشكل اللي عندي x في جهه ديال المعادله ou bien dans un membre de l'équation et une expression اللي فيها x dans l'autre membre de l'équation، الهدف ديالي انني ندوزهم كلهم لجهه واحده، وبالتالي غادي نقول بان E est équivalente à. alors بغيتكم تتبعوا معايا مزيان لان الان كنتعلموا لي باز ديال لي زيكواسيون واللي واللي من بعد واحد المده غادي نوليو نحلهم بطريقه اسرع. اذا هنا شنو تنقول عندي 5x plus 7 qui est égal à 5x ياك، ولكن انا كيف ما قلت لكم الهدف هو اننا نعزلوا x. اذا هاد 5x ما بغيتهاش تبقى هنا، اذا باش نحيدها بهادي ناقص 5x. دونك كانت عندي 5x وزدت عليها موان 5x باش نسامبليفيهم باش نختزلهم، ولكن بما انه عندي التساوي خصني ندير نفس الطريقه موان 5x هنايا ياك. وشنو غادي يوقع لنا في ليكواسيون؟ انا غادي نهبط ليكرون واحد شويه. اللي غادي يوقع هو الشيء التالي: ليكواسيون E est équivalente à 5x plus 7. غادي نخلي هنايا موان 5x بهذا اللون وغادي نقول لكم علاش. موان 5x égal à 0. مزيان. من بعد غادي تلاحظوا بان بزاف ديال التلميذات والتلاميذ غير من باب تسهيل ديال الحل ديال المعادلات تيقولوا عندنا 5x هنا غادي تمشي للجهه الاخرى تولي ناقص 5x. من بعد غادي نبقاو نحلوا المعادلات بهذه الطريقه غير باش نسربيو، ولكن الاصل هو انه راه ماشي 5x كتمشي للجهه الاخرى، ماشي زعما بغات قالت انا نمشي للجهه الاخرى نولي ناقص x. لا، الحقيقه هي انه كانت عندنا 5x وباش نحيدوها من هذا الطرف من المعادله باش تقرب باش نقدروا نعزلوا لي زيكس في جهه والاعداد في جهه اخرى كنسامبليفيو كنديروا ناقص 5x. ولكن باش نحافظوا على التساوي درنا ناقص 5x حتى هنايا. ولكن الا جيتي تشوفوا غير من هذا السطر لهاد السطر كيبان كي بحال هاد 5x كانت هنايا 5x ومشات للجهه الاخرى ولات ناقص 5x موان 5x. دونك هذه هي الطريقه اللي التلاميذ تيقولوها، وتا انا باش كنت نقرا كنت نقول 5x تمشي للجهه الاخرى تولي ناقص 5x. ولكن الحقيقه هي هاد السطر اللي من بعد بطبيعه الحال ما غاديش نبقاو نديروه بزاف، ولكن بغيتكم تفهموا
منين جات هذيك القضيه ديال 5x مشات للجهه الاخرى ولات ناقص 5x؟ ها السبب هو هذا. اذا نكملوا. شنو غادي يوقع لنا دابا؟ او est équivalente à. alors تبعوا معايا مزيان. 5x moins 5x يمكن لي نكتب صفر، عندي الحق، ولكن انا تنفضل نكتبها صفر x، وغادي نعرفوا علاش. وغادي تبقى عندي بلس 7 ايكالا 0. غادي يقدر يتساءل البعض علاش 5x moins 5x كتعطيني صفر x؟ علاش؟ منين جات من هاد العمليه 5x ناقص 5x. كنلاحظوا بان نقدر ناخذ في هذه الحاله x هو عامل مشترك، اذا x و5 ناقص 5، و5 ناقص 5 هي صفر مضروبه في x. اذا تعمدت نخلي 0 fois x plus 7 est égal à 0 باش نشوفوا لا فورم ديال لو دوزيام كا. كيل فورم؟ لا فورم اللي لقينا فيها 0 fois x plus b égale à 0 avec un b qui est différent de 0. علاش؟ باش نقول لكم شناهي لا بروبريتي اللي استخدمنا. لا بروبريتي اللي استخدمنا هي انه ملي تكون عندنا اون ايكواسيون دو سيت فورم لا، alors l'ensemble de solutions est l'ensemble vide.